كان في سميت اون طونك مثل شهيد يوغي إذا انسيستي لا يمشي يا خويا إذا انسيستي يوغي لكن يقول لي هارون ولا هارون انا ساكن في تنزل في بابك يوغي ثاني قالت لي سنين بارتيمانيي سميت نور دينات حموده يسي ولا سي بحبوح ينصر واحد هذا كان قصر ميس الشهيد الا قد لك يوغي اما كان محسوس يقاوي تاعنا راه كاين في لابارتمون الوغ كو نورمالمون دايره زي لاباس افان غروسو مودو شو باغي دينار ويقبل لك ثونتيشن الدوله ويقبل لك شادي كانوا كسي الدوله يقبل لها يوغي حسنا نور دينات حموده اكسايد لا يمشي نبغى تيموني كراوات الدينين باللي سي والناس يوغي ام هارون كيف هارون شو هذا بقوز مرام دينين باللي يوغي انا ساكن في لوجمون يوغي ناس نكون تاعنا الو كذا لاس نورمالمون ديالي لاس بس ماشي من الحكومه فاهم الو وي ماشي راه ديك دنسله اشو زعما درنا غتحبوه طون لي بيطان صدن كيصادر في الجميع اولاد وياض مي يبغيو الوقت نخدمنا كراف لافان بور دوموندي لي دروب بوليتيك فرقنا لها تمد نفاسي سي لي سيلول كراف لافان فرقنا لها هي اللي نبات بوين طلعنا غير نقلحش تملا المدن لا تويض شادين شحال يسكتوا تبلانا يقدر حبوح بوين انا عندنا لي ريليغي ما زرنا ذا شوش لي ريليغي وقالوا نسوارك والحق حتى من بارباتوي قالوا وين انا عارفين كي دسنا دوزون شحال يبقى يقيم توجور ناس يقدر شي سيناريو في نادير انا ما بطن تايز مرايت شو اسمها ديال داخل ما تبغي راسك راه كيف ما في نادير في لقاتي ديالي جامي يقول تعدى سيريس كلاس دوبل خيف ديالنا نعاود نفضارين بوكالنا وسميد نفاكي في اوتوماتيكمون الى كري لاسوسياسيون اللي تدير ابري لوفرتير بوليتيك اون 88 يخدم لها سادو كرياكير سيدي بسكدار خادم في الجزائر اي لانتيغرين دوكا لي ساكو يخدم بنا يكمل من نوغ باسيفيكمون يعني في النازير عفوا الو وي مس شردي انا رديت اشوز معك هنا بحبوح الحسن ويقاد يعني ويقاد لاني دنا تنميرت ستوس دا مس شردي خاصو الموقف لا تروح بغاك تكاستقسي خاطر تلد بليك تلم كاري قرا في كثير اسرسون نلبومباث صغور وين ود كثير كثير ويمكن تنجم عام ويمكن تبدا ما تروح مع لاكسيون. Écoute, ça demande beaucoup de temps. On crée une énergie, c'est là que nous avons besoin باش نبداو في مقراني. لا نساخو يمدن نخدم لي ريفيو عطاش مدنيك السيرتورنا الكرنا اللي بدراك الوقت اللي كانوا نبيضارا. تجي باش تفهم ماك الباطل بلا ما فنان داك اللي ديال الباطل اللي انا في القبائل في الناس ديال لاشان دي مولد ما حبس انت اشاره في الناس ديال اليونيفرسيتي الباطل كبري جهات كاتو. الور اكو نشتا وقيل لك يعني ان لون مومون باسكو لقيت في كاطاس لي ديتاي لكن تفهموا نقول سيتي ان كو دو سوماسيون انا وفي الحكومه ان سو باك انا في تري اتونسيون كو نيتيليرا اون فيكتيم سوينا رحنا في زرم كاني ولا شديك قلنا اخ عملنا تيليب على القهوه كنت نبغي راه لي فيكتيم با دي ان كو دو سوماسيون في الحكومه شي على ريفونديكاسيون نون دو اف لكن هذه الحكومه انا غانا رمنا حسن انا طنطا انا وضعت ما نوضني غلا وانا وضع في النازل فمن النازل ودنا نكون يدي قراينا واردنا والنبي بني غير يعني لي كونداناسيون اللي اماكن كل كي افون بريباري سا وين دوفان غورنا وفان لاين يعني انت ما جبت وش نشدوك لا راينا فوالا ثالمير ثم قرأت مس شردي نسلم أغثول في كتغنيسي وكلان ملال يديك ود أنسكر ساتاس تمثال إن شاء الله كنا ربي يجبر ميرسي بوكو فاسني موثاك نتخدم تسعة عاود الساعة ديالنا جيرميتي صديق ماشي خدمتي مقاري كندوينا وثاني مير ثم قرأت فين تخدم السادي فين في جام تلوي ثالمير ثم قرأت مس شردي ثالمير ثم قرأت غفتنا كي امدا كنا حمد جنادير وي وازي واحد مزيان وي واش كنبغى ديني غوال ماذا يسمح هذا يسمحنا كل مسفليذن روح وازي بك نسال
هذه تجي أنا محسوب البومباس ازدن قيمي بواس الوقنين كي مزيغ ماضي وراك رئيسا خاصة اللي غزاقل لا معنى إلا قصيد مني سي تريز امبورطون هاد مني زريغ باللي زون دوني دي زانستركسيون باللي تاخذ من في 12 ونص وبواس يوكن مدنا كواد فغن هذي لين ذي لي كونتين كان دي زانستركسيون نان باللي لا قرا غنمشي شاد يماث امشي شوي لا قرا ذي يماث سي جوست يوكن السلن هذه سي لو موند كو يا ان بوبل امازيغ كي ريبريمي de son identité. C'est très important. سمح لي الجغوالي ويا إلا قاعد يديني غايجي شفيغ في الناس يناند باللي إلا قاعد تاخذ من 12 ونص باسكو ميم سيتي بريفو لا RTA باسكو ils doivent attaquer tout ce qui est information et la justice فهمت ميس يلا خلينا في 12 ونص خدمت باسكو الغاشل فغنا اللي كونتين هذا تشين دونك كل شويه يدير ندير لادمينستراسيون الا قاعد نخدم بوكو بلوس حاشاكم حاشا القدر نوان دون لي سانيتير تاكي سي ان تيموانياج كو جو دوا دوني ناد بلي امشي شويه لا قرا ديال ذي البومبا هذه سي جوست بور فار ان بو au monde السلم بلي يا ان بوبل دي تمورتي سي سو حقرا ثنا ثانميرث ثناقي ثاقي وازب محمد مزيان ثانميرث مازال غنكمل اولا كمل ثناقي كيم دوكا قلنا ذاكي غتمسلاين اكد على تيكي على ذويذ نظام مازال نساو داخل التليفون اشو كان السوثرا غير ماس حمد جنادي غيسول فاطاس خاطر انتش ذوك خوذي نس سيمي نوما مثلا تاع الثلاث في ذويتينس مشى اطاسينا كان ارجل قد في ثناقي تنسن غف ماس بحبوحه في قلبي ذوك مضيق من الرحمه ذيون ورقاز اكد ذويذي تيشوفان بين هارون محمد على ثيك يون ورقاز قران ديوس جديد ثم قران المسيد فلاس ولا سجميت ومازال غاد المساي والصغار تجميت خاطر اين كنت هنا في ركازنا كين دروس يميل قديش نسن اين خدمن غافتو ثلاث غافي يدرس ذاين ساعنا زال مقرن ذا نادي قيم ومزروي والسلامه اذن وذرا يارون خاطر ثيرا سنادي قيمن يعلم بك شنو قذي يتارون هذا السيكد الادلاتي وثنتي كثير زمان نروح اثن مليون يوان اما تسيري الفيديو وتسيري دعنا فيك ثيرا ردي قيمن ثورا مسعى الشاب طهر ازوفلاي وين كمال ازوفلاك مسعى نعم باردون مثلا شام وطن شرادي حسين ثودي هذا بس شرادي الحسي ثودي هذا d'accord مالا صاي باجي ثوريك فوك ولا كذا مش شرادي الحسي اقرا نسوي لك ديك شي داكور فوالا اي مساء شاب ولك شوف كاد اول تناقيتينك غاف بحبوح فلس يعفو يرحب مسلاي جوستومون ام كي تسنض وام كي تسنض ام بحبوح الاحسن ام ذان بحبوح الاحسن ام غناس غاف ثلاثه كذي ذلس داكور يمكن ليغ جو ميليتي في l'OFD. Alors le contact nous شرادي حوسي. الو واقدر نسال مساء شاب كمل اولي صح إما لا بون هاد الساكي وصاروا شنو ديك الوقت لا يتسوي تحس لي روفو نفرقيت لي روفو انسان شنو إما لا يساد un peu inquiet حسين إنك فوالا mais il y a une interférence quand même quelque chose comme ça. لا مسلاي وسلارة غير صوتيك على تيلي مسلاي سريد خاطر لا شغال على التلفزيون ولاش ايه مسلاي كان مسلاي كلك نسلاك داك نيوث الحالة مسعى الشاب داكور إما لا يونس يسد اللي غاشا حسينا كي انا انتي إما كسان بالأخبار أدف أسامي فون ديفوزي ان تراكت le 19 juin 19 juin ça c'était وقيل juin 74 إما لا ils vont diffuser
Je ne suis pas d'accord, mais ça va beaucoup rétrécir le peu de liberté pour travailler. Alors, j'aurais aimé dissuader وخدمنا راه الشغله كيفاش دو مازال ما نجهد راه انا وتقول لي الشغله كيفاش oui, d'autant plus, moi qui il est bon de le diffuser, le tract Kishanaf, la revendication qui m'a dit, mais aussi la date Kishanaf du 19 juin, une date anniversaire d'un coup d'État à quelqu'un qui n'a d'accord, j'ai pris rendez-vous avec un responsable, il a fait du showmanœuvre, on va essayer à نعرف نسندم ونخدم على الشغله كي نروح فانا نتوصل نسمع ديك الشيء بغا سيتي لا بروميير فوا بغا بحبوها كي لحسو هذا لا نهضروا لا شوازيان بون يجي نشوريت باسكو بور نو با ريسكات ديروح هو بعض ميترونجي ونفذ دي قميزنا لا نهضر يولي ريان سافوار يلي بزرير روح نشوف زوال يعني قريب ما فرق كنا تساونا بي كومونسي aux environs de 18-19 heures. Il يشبه يربين إلى السيدي من أكيلين داكور وهذاك vous n'avez pas diffusé ou du moins elle dit d'accord. On s'est séparés. الذي قلنا في ارمن اسم ارمن ضغطفن en 76 نوفا باللي اذا ديفيزي ما داتني يوانا انفا يوانا شي زيكزامبلير قالت يطلب محمد ابراهيمي بون جو ناخني دينا لا سيكوريتي ميليتير جو ناخني دوسي اسم دي شرعه alors كيف انا pour souligner un trait de caractère chez lui Nazir, il est opiniâtre, lorsqu'il décide quelque chose, même il m'a dit, et tout d'abord, il prend ses responsabilités. Il y a une instruction, à la fin de l'instruction, elle était terminée, mais la dernière phase, la confrontation. Bon, le juge d'instruction, dans votre programme, vous avez le projet unique, vous avez programmé la suppression de l'arabe, même populaire. Et bien que j'étais bien placé pour voir Ishmouna, il vous approche de Bazan, oui. Je crois qu'Amran Dini, il a que Varasi, Berada. Alors, je l'ai rencontré par hasard. Un jour de semaine, le week-end, c'était samedi, dimanche. Il m'a démographie, il devait aller au boulot et j'ai sur moi quelque chose. Il m'a dit, كيفي ماذا ينايد كذا كيفي c'était وقيلا une enveloppe ou quelque chose comme ça à pas récupérer en même temps on va manger ensemble j'avais projeté فتسوق شخام هذا enfin هذا اللي الوقت اللي الرشيد ماشي يدينا هذا حسين ومي تفكر في صوره في الراديو بور والسنه ديال رشيد خدم والسنه ديال تساوي ريان ديتو
Et maintenant, je l'ai gardé chez moi. À quelques, le week-end d'après, il y aura